ليا ونجي سيلفي هكذا سكيمي. En tout cas شكرا لحضورك. راكي قاعدة معنا، نتمناو لك رمضان مبارك ان شاء الله. مهدي ربما تقول لها حويجه. انا واش حبيت نقولها، bon هذه بالك est-ce que بالك الناس يقولوها كي بالك ترفهتي، بصح كي تباني لي هكذا راكي متواضعة. جاب ربي ام وليد كيما بديتي ما تبدلش jamais. وحياتك ما زعما في بالهم بدلتي دار، بدلتي بدل كوزينه، بدل راكي كوزينه، راكي بالذهوبات، راكي بالمقاييس، كلش. وبعد لازم نديروا اللحم، لازم نديروا اللوز. ما نقدرش حتى حاجة ما تبدلت فيك. الله يبارك. الله يبارك. الله يبارك. الله يبارك. الله يبارك. معرفة خير أم وليد، كل هذا يعني من التواضع تاعك، وهذا اللي خلى كامل الجزائريين يحبوك. وحنا يعتبر يعني أول برنامج نجوز فيه قناة سميرة. سميرة يعني اليوم السهر عندها صح.